كلمة للسيدة النائبة مينا الطالبي باسم الفريق الاشتراكي. سيد الرئيس، سيد الوزير المحترم، السيدات والسادة النواب المحترمون، بدورنا في الفريق الاشتراكي للشرف أن أخذ الكلمة باسم فريق السيد الوزير للمشاركة في هذه الجلسة العامة من أجل التصويت على مشروع قانون 2004 المتعلق بالبطاقة الوطنية للتعريف الإلكتروني الذي جاء لنسخ القانون رقم 035 المحدثة بموجبه البطاقة الوطنية الحالية. نطرح السؤال السيد الوزير: هل هذا القانون الذي جاء في هذه الظرفية بالضبط كان ضرورة ملحة أم كان جاء فقط في إطار في إطار تجديد مجموعة ديال المشاريع القوانين؟ نحن في فريق الاشتراكي السيد الوزير نعتبر بأن التطورات السريعة التي عرفها العالم في مجال التكنولوجيا والدخول إلى الثورة الرقمية، وكذلك ما عرته جائحة كورونا وما سجلته من إخلالات ومن قصور في البطاقة الوطنية الحالية التي يتداولها المغاربة. بناء على ذلك نعتبر بأن ورود مشروع القانون بهذه السرعة كان ضرورة ملحة وجوابا على هذه الإخلالات، وبالتالي دخولا بشكل سريع في المرحلة الجديدة هي مرحلة الثورة الرقمية. لذلك السيد الوزير نعتبر بأن هذا مشروع قانون 2004 جاء للجواب على القصور الذي عرفته البطاقة الوطنية الحالية، والتي كانت واكبتها حملة آنذاك على أنها ستفي وعلى أنها ستجعل من كل الوثائق الأخرى ملغاة بهذه البطاقة اللي هي البطاقة الوطنية، لكن للأسف لم تفي بالغرض الذي كانت قد أعدت من أجله، والدليل هو أنها تعرضت لمجموعة من التحريفات ومجموعة من التزويرات، وبالتالي لم يكن المواطن وكذلك الدولة في مأمن من التعامل بهذه البطاقة. نعتبر في الفريق الاشتراكي السيد الوزير أن أهمية هذا القانون هي تجاوز هذه الإخلالات، وكذلك هو جعل المواطن ومعطياته الشخصية في مأمن، على أساس أن تكون هذه البطاقة إجبارية لكل المواطنين ابتداء من سن 16 سنة السيد الوزير، وليس فقط 18 سنة، بل ممكن أن يستعملها كذلك من هم في سن 12 سنة. احنا كذلك السيد الوزير نعتبر بأن عدم إدراج حرف تي في النار داخل هذه البطاقة الوطنية كان قصورا وعدم تنزيل للقانون الذي عرف معركة حقيقية داخل قبة هذا البرلمان، وهو قانون إدماج الأمازيغية في الحياة العامة. وكان أولى بأن هذا المشروع بالذات أن يتم فيه التنزيل وإدماج حرف التي في النار في البطاقة الوطنية الذكية الجديدة، لكن للأسف نخلف موعدنا مع التاريخ مرة أخرى السيد الوزير. كذلك نعتبر السيد الوزير بأن هذه البطاقة يجب تعميمها وجعلها هي مدخلا كذلك، وهذا مطلب للفريق الاشتراكي وللاتحاد الاشتراكي، فاعتماد البطاقة الوطنية الإلكترونية كوثيقة وحيدة للتسجيل في اللوائح الانتخابية واعتبارها أساسا للعمليات الانتخابية السيد الوزير، تفاديا لكل الإخلالات التي تعرفها العمليات الانتخابية، والتي أحيانا نجد المتوفون يصوتون السيد الوزير، لا صعوبة في تحيين مجموعة من المعطيات، وكذلك هناك صعوبة في التسجيل في اللوائح الانتخابية وفي مراجعة اللوائح إلى آخره. لذلك أن هذا مطلب هو مطلب ديمقراطي،
مطلب حقيقي للدخول للعملية الديمقراطية الشفافة هو اعتماد البطاقة الوطنية في التصويت. نعتبر في الفريق الاشتراكي السيد الوزير أن تجديد البطاقة يجب أن ينخرط فيه الجميع، هيئات سياسية، مجتمع مدني، مواطنين، عبر تنظيم حملات تحسيسية للتعريف بمزايا البطاقة الوطنية الجديدة، بغية مواكبة الإصلاحات الرقمية التي تعرفها بلادنا والتي أملتها ظروف الجائحة الوبائية، إضافة إلى تحصيل المعطيات بلادنا وكذلك مواطنين من التلف ومن العبث بها سواء داخليا أو خارجيا. نحن في الفريق الاشتراكي السيد الوزير نعتبر كذلك بأن البطاقة الوطنية يجب كذلك للتخفيف من عبء وآناء التنقل في المناطق القروية والجبلية والأرياف. نقترح أن تتم تنظيم خلايا متنقلة بمساعدة السلطات العمومية لتنظيم عملية تجديد البطاقة الوطنية. وكذلك نصر السيد الوزير على أن لا يظل الخيار للمواطن في الاحتفاظ بالبطاقة الحالية، وإنما يجب تعميم هذه البطاقة